تخافش ربي انت على بالك. واحد راقد في امان الله وتجي تعيط له، والله ما فهمت. انا شو يا موح، خليت لك المفاتح باش كي نكون غايب temps en temps تضرب طله تشوف واش كاين واش ما كاش. Inondation، شعلت النار 3:30 تاع الصباح. ها دا وين تجي؟ وين تجي؟ كنت راقد، على بالك كنت راقد. طولت خويا عمر. Oui طولت، الله غالب راقد. انا قبل كنت قاعد في الدار نستناك تعيط لي. هيا واش كاين؟ عندي قرعه خشينه. ما تقدرش تستنى حتى ل8 قرعه هذه؟ ها هيا ازرع ازرع ينبت. يا سيدي جيب القرع والبوشونات من عندي وما تبداش ها ها اطلق الفرامه. هذه اللي تور دوري ومن بعد ساهل. واش حبيبنا، واقيلا انت جاي دير لي chantage 3:30 تاع الصباح تير دوري. راه تلعب على روحك. ها خلاص ما نهضر. ما تهدرش. راني رايح. لا لا هدرت كاع. راني رايح. والله غير تولي، حلفت والله غير تولي. او كاش يولي، قلت لك ولي ولي تير دوري. واش فيها تير دوري؟ Normal تير دوري. راه اجل اختي طلعوها inspecteur تاع les impôts. هذا خبر مليح. هذا عود نوضني ميمي دا ما صوناش تليفون دقدق لي في الدار الباب ريبها. راجل اختك fort هذا، اختك عباك يحبها ربي عطاها على حساب قلبها. Fort عباك عليه يقدر يعاوننا حاله راجل اختك هذا. واش يعاونك يا عمر؟ ما تبوجيش. على ما يعاوناش راجل اختك ماشي تاع les impôts. انا سمعته يهضر مع اختي قال لها شوف دوك ندير التير في الحوانت surtout في الحفافين. تاع les impôts كي يجيو ما يلعبوش. ان شاء الله برك ما يضروناش. نوض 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 عاوني يرحم في باباك نخبيو هذا الدوزان اللي هو يبان شباب وكذا باش ما يقولكش باللي هادو لاباس يديروا لنا redressement ولا يسكنتيونا. نوض. واش رحنا؟ انا عطاوني la DIAL ولا participative، قلت لك نوض نوض. يا خويا انا نعاونك بالدراهم. نسيبك تسمى اللي راح تفطر جيبها في الارض ولد. يا نوض عاوننا له باش ربي ندير لك تور دوره سيشوار من عندي. ها راه 200,000. لا جيت بالبيجاما نرقد بالدراهم ما نعبك راح نوم روحي نشري ولد. ان شاء الله نلقى لك عند المسطاره. تلقى 200,000 تاع عمر شحال حلوين. هيا سقم هذيك. C'est bon c'est bon c'est bon. دوك هكذا نسيبك يطلع للسما ويحبط ما يتحلبش باللي حنا vrai فقراء. بالك تجيب هدرها ها وتزلق. 200,000 تعمل 200,000. ها باش ما نزلقش. حبيبنا انت والله غير كثرت على ما وصاوك خو، دوك نهضر معاك ب 200,000. ها انت ابر راسك اذا زلقت ما تلومش. شد شد نحل القدر هنا شد. هاك صاحبي داخل معايا شريك بلا عطاي انت على بالك. هاي لا هضره. هاي ارفد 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 مليح، ارفد مليح. شوف والله وتخرج كلمة من فمك. 200,000 تاع عمر حلوة بصح 400 عسيله. واش عمر هكذا حبيت الحطه قصبر؟ راك ما شاء الله راك شغل ربطه تاع سلقه. الله الله واش بك؟ إيه هكذا هكذا بينازا كيما فهمتك لازم ما نلبسوش مليح باش كي يجوا هذوك ما يتحلبولناش بلي احنا لاباس. بركة عمر هكذا soirée déguisée. واش soirée déguisée مع صباح يا اخي جق يا اخي. ياك انتم بلادكم l'après-midi تجي العشية ولا صباح. بصح انا la faute تاعي كنت نقول لموح يعطيني تصويره على الاقل كي يدخل نستمروه ما يقيدهالناش. شو عمر t'inquiète pas هادو صوالح عليا في déjà تاع les impôts نعرفهم يجوا لابسين costume حايل وستيلو عنده 3 سنين هنا ما كتبش وكرطابون كروز وتسباتي راني هنا. اسمع اوقف عند الباب اللي يجي من تاوعنا قال ما كاش هنا ما حد ما يدخل، ما كاش اللي يدخل اليوم ما كاش اللي يدخل روح. OK d'accord. عمر وكي يجوا ما خليهم يدخلوا. مليحة question هايلة. تاخذ رايك كي يجوا اديهم من ال dépôt ولا مخبيين الدوزان؟ قال هاو الدوزان اللي نحينا شنو ما خليهم يدخلوا. راه راه يا خليهم يدخلوا. هذا سؤال هذا عمي الهاشمي انت ديما اولي ما تلعبوا في موستر هنا. تشخ تشخ يا حسراه. شعره ما كاش. سلام سلام. السلام عليكم. سلام ورحمة الله، مرحبا مرحبا، تفضل تفضل تفضل. نعم؟ هنا؟ تحفف. إيه. إيه هنا bien sûr هنا. شوف فيا vétérinaire ولا حفاف. ريح خويا ريح ريح، الله يرضى عليك. حط حط كرطابك، ما كاش اللي يدنا، راك هنا في مكان امن. واش تحفف؟ نقص لي غير تبتوبه برك. تبتوبه، شا عندي ما سمعتش تبتوبه. قديمة قديمه. fort، باين باللي انت الله يبارك يبارك تخدم، فيك. كما نقولوا احنا في كاش ادارة شابه ولا شيخ تاع maths برك. maths، مليحة ال maths، بينازا تاع ال maths حبيبنا. وشنو les maths وشنو les impôts؟ هذا تحوسي كلخلي impossible. على بالي باللي تخدموا خدمة واعرة على الحسابات وكذا، mais واش حسبوا مليح مع اخوكم، فهمت؟ روح بك روح. راني رايح رايح ان شاء الله كاع وين نروح حبيبنا. ان شاء الله. بينازا. oui. روح عند الحانوت اللي قدامك وقول له قال لك عمي عمر اعطيني lame، قسمها على زوج، النص هذاك ما يرميهش، يعطيك غير النص ومن بعد كي يفتح ربي خلصوه. روح. ربي معكم. امين امين. هاي تموت. دوري هو صح انا بالك. لا لا راك هايل راك هايل. يعطيك صح. سلم على موح. شكون موح؟ نسيبيه؟ اه. يبلغ ان شاء الله. بل سلم عليه وقول له بلي تهلاو في اصحابك. لا لا يعطيكم الصحة اخو. الله يرضى عليك. الله يعطيك الصحة. ربي يسهل خويا، ربي يسهل ربي يسهل. شحال بك تعيش؟ عيب عليك. علاه؟ عيب عليك خويا عيب عليك. نقول لك حاجة، الله يكثر مثالك والله يحفظك والله يعطيك ما تمنى ان شاء الله. و شفع ليا ياك يا خويا ان شاء الله. عمر سيشوان. وانا نقول موح باللي يعطيه صحة وتهلا فيها. mais في الخدمة تهلا مع اصحابك كذا، قول لهم باللي ما كاش. عندك دراري جيب نقريهم باطل، ما تكسرش راسك. دراري. اي. وقت لك ان شاء الله ان شاء الله. ربي يعاونك. ربي يسهل. السلام عليكم. بسلامه تهلا. ما عندناش الريحة طرم والله غير ندير لخويا. يا خويا كثر خيرك. كثر خير ربي. سمعتك تدعي من قبيل وان شاء الله دعوتك مستجابة. ان شاء الله ان شاء الله. صحة. بينازا هذا تاع les impôts، نقول لك علاه قال لي سمعتك تدعي والدعوة مستجابة، حب يقول ما كاين والو، نعاودو نسطاليو من دار وجديد غاول. يا حسرة دوك انا نقعد ندي ونجي في السلعة، دوك نخدم حفاف ولا حمام. سقم روحك عمر، مركتها. صح خليفة، normalement انت يا خليفة نحكمك حين طلقك جيفه. كيف تبعث لي في سلعه مدرحه تاع الشينوا وتقول لي تاع الانجليز؟ هيا حشم على عرضك والخلاص. عبالك كان ما كانش قدامي تاع les impôts من قبيل كنت نعرش لك. انت تبعث لي في السلعة قدام واحد بيقول نخدم مليح انا. خليهم بعد نقصروا عليها. والله العظيم. ياك غير الخير. لا لا غير الخير. كيف تحفف حبيبنا؟ شوية نقص لي غير منها شوية. يا d'accord تاع rasoir خفيف ظريف. تاع rasoir هادي. قبيلة جاني تاع les impôts وانا مهرب السلعة، مهرب الدوزان، مهرب ال matériel باش ما تحلبولناش، وسيدي بعث لي في سلعه تاع الانجليز. هكذا؟ نعم. وانت يا ماكش تخلص الاخر ولا كيفاش ماكش déclaré؟ دقيقة برك ما تزوجش. ماشي غير انا يا اخو، الحومه كاع ماش déclaré، انا الماء راني سارقو. يا بدي خلينا من الحومه، انا انت اللي ضحكتني. كمل كمل حكي. ضحكك تموت بالضحك. جا هذاك تاع les impôts طبعته على راسو، طاح كيفاش جا شغل قسمنا له قلبه قريب. قال لي جيب ولادك انا نتهلا فيهم، قال لي زعما لعبها يقري. فقت له انا، قال لي خدم في الرياضيات تما اللي تحلبت. تعرف بك تعرف واش كان. انا électricité واني سارق واحد زوج بريزات و lampe اللي تمشي، الاخرين كاع دياولي. عمر واش خاصك انت تاع هانبال؟ واش كاين؟ راجل اختي. راجل اختك هذاك فرشه تاع les impôts ما درنا والو، جاني رميتو على وجهه، بدا يقول لي منا ومنا وانا تحلبت له. شوف باش يزيد يا منا بعت بينازا قطع 20 لي lame قسمها وما خلصناهاش حتى صدم هذاك صاحبي هذاك بيلدوزر بالسلعه تاع الانجليز. مهبول هذا. عمر واش بيك اخويا؟ ونزيد نقول لك الحوانت اللي في الحومه هنايا كيما داك الحانوت اللي قدامنا، حانوت صغير mais عنده deux dépôts من تحت ماشي مديكلاريين. واحد نعم واحد ما يديكلاري خو، انا نقول لك انا نعرفهم كاع. عمر واش بيك؟ هذا هو رجل اختي. اختك؟ الله يعاونك.